وسويت لك لبن ضوقه. اليوم قاعد اغسل ملابس واغسل دشداشة خالو وياي. الصدمة كبيرة يا والقلب ياك عندي جاب. والسالفة بدت منا وسويت لك لبن ضوقه. خر هاي سويتي. والله. هسه ايش راح يطلع هذا؟ استغفر الله. صحيح لامي، هسه هذا ايش راح يطلعه؟ خالو والله بالغلط. يعني تحجين صدق انتي؟ وين امي؟ صحيها، يلا هاي هسه تغسيها، يلا يلا قوموا غسيها. يابا والله انا اغسلها والله يلا العظيم. غسيها. خالو حباب. يلا غسيها. فبيبي حلت لنا سالفة الدشداشة وانطتني غسيل الملابس من كلاين الوزير حتى اغسل دشداشة خالو اللي تورطت فيها. وهسه عرفتوا ليش تورطت اني. تصدقون اني هاي اول مرة اغسل ملابس. وغسلت دشداشة خالو لان كانت عنده طلعة، واستخدمت مثل ما وصتني بيبي غسيل ملابس كلاين الوزير، وخليت شوية من غسيل الملابس السوداء. هسه راح اخلي الدشداشة بالغسالة. وبعد ما غسلت الدشداشة كويتها وعطرتها حتى يلبسها الخال العزيز. ها خالو، شو رايك بغسل الدشداشة؟ حلوة؟ اي مو هو الفضل قابل الك، غير الفضل غسيل الملابس من كلان الوزير طلعت الدشداشه هيك حلوة. بعد اسويها.